السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا لهذا اليوم هو طبيعة الاتزان. دعونا نتعرف في هذا الدرس على ما معنى الاتزان وما هي أنواع الاتزان. درست في الدرس السابق أنواع التفاعلات، ودرست بأن هنالك نوع من التفاعلات يسمى تفاعلات عكسية. التفاعلات العكسية هذه هي التفاعلات التي تنتج فيها المواد المتفاعلة مواد ناتجة، وفي نفس الوقت المواد الناتجة تتفاعل وتنتج مواد متفاعلة مرة أخرى، ويستمر التفاعل إلى ما لا نهاية، مما يؤدي إلى تكون حالة تسمى بحالة الاتزان. هناك نوعان رئيسيان للاتزان، أولهما الاتزان الثابت الاستاتيكي، وهو الاتزان الذي يحدث عندما لا يكون هنالك حركة، مثلما هو الحال عند هذان الصبيان اللذان يجلسان على هذه اللعبة، فكل واحد منهما له قوة تساوي قوة الآخر، وكل قوة تؤثر باتجاه معاكس لاتجاه تأثير القوة الأخرى. ففي هذه الحالة نقول أن الشخصان في حالة اتزان تام، أي أنه لا توجد حركة، فيسمى هذا الاتزان اتزان ثابت أو اتزان استاتيكي. النوع الآخر من الاتزان هو اتزان حركي ديناميكي، وهو اتزان يوجد فيه ثبات واستقرار بالرغم من وجود حركة مستمرة. تخيل أن هنالك شخص يحاول صعود سلم متحرك في الاتجاه المعاكس، مثلما نرى في هذا التسجيل. ما نلاحظه أن حركة الشخص في الاتجاه المعاكس لحركة السلم، وسرعة حركته تكون بنفس السرعة، فيبدو وكأن الشخص واقف في مكانه. إذا كانت سرعة حركة السلم وسرعة حركة الشخص متعاكس في اتجاه متعاكس ومتساويتان في المقدار، فممكن أن نقول أن هذه الحالة تعتبر حالة اتزان دينامي، أي كأن الشخص يظهر في نفس النقطة أو يقف في نفس النقطة. مثال آخر هو عملية تبخير الماء وتكثيف بخاره داخل إناء مغلق. هذه العملية سوف تتم داخل إناء مغلق بعملية تسمى عملية اتزان ديناميكي. هذه العملية تسمى عملية اتزان لأن سرعة تبخر الماء وتكثفه تكون متساويتان، أي أننا نستطيع أن نرى أن مستوى الماء سوف يظل ثابت عند نفس النقطة. فهذا يعني أن تراكيز جزيئات الماء السائل وتراكيز جزيئات الماء في شكل بخار ماء تكون ثابتة، لا يحدث فيها تغيير، ولكن هنالك عمليتان متعاكستان تحدثان في نفس الوقت. إذن هذا مثال آخر على اتزان ديناميكي. نستطيع أن نسمي هذا الاتزان الحركي الديناميكي أو هذان المثالان الذي رأيناهما قبل قليل باتزان حركي ديناميكي من نوع فيزيائي، لأن التغير كان فقط في الحالة الفيزيائية مثل السرعة والاتجاه، أو مثل عملية تغير الحالة الفيزيائية من حالة فيزيائية إلى حالة فيزيائية أخرى. هناك نوع آخر من الاتزان الحركي الديناميكي يسمى اتزان حركي ديناميكي كيميائي، وهو عندما يحدث تغير في التركيب الكيميائي للمواد المتفاعلة والمواد الناتجة. مثال على ذلك تفاعل غاز النيتروجين مع غاز الهيدروجين لإنتاج غاز الأمونيا. ففي بداية التفاعل نلاحظ أن تراكيز النيتروجين والهيدروجين تتناقص بشكل ملحوظ في البداية، كذلك تركيز غاز الأمونيا يكون في البداية 0، ثم يبدأ في التصاعد إلى أن يصل إلى نقطة محددة، ثم يصل إلى حالة تسمى حالة الاتزان، وفيها
يستقر كل من تراكيز المواد المتفاعلة والمواد الناتجة، مثل ما نلاحظ في هذا الرسم البياني. إذا تفاعل كل من النيتروجين والهيدروجين لإنتاج غاز الأمونيا يسمى تفاعل عكسي، ويجب أن نستخدم السهم المزدوج للتعبير عن أن هذا التفاعل هو تفاعل عكسي وقد وصل إلى حالة تسمى حالة الاتزان الديناميكي الكيميائي. ولكي نفهم كيف يصل أي نظام إلى حالة الاتزان، دعونا ندرس هذا الشكل البياني الذي يوضح التغيرات التي تحدث على كل من سرعة التفاعل الأمامي وسرعة التفاعل العكسي للتفاعل العام A زائد B، والنواتج هي C زائد D. نلاحظ من الشكل البياني أنه عند بدء التفاعل يكون تركيز كل من المواد المتفاعلة A و B كبيرا بحيث تتفاعل مع بعضها البعض بسرعة معينة، مكونة المواد الناتجة التي تبدأ بالتفاعل تدريجيا مرة أخرى لتكوين مواد متفاعلة. وهكذا فإنه بمرور الزمن تقل سرعة التفاعل الأمامي نظرا لنقص المواد أو تراكيز المواد المتفاعلة، وفي المقابل تزداد سرعة التفاعل العكسي نظرا لزيادة تراكيز المواد الناتجة، ويستمر ذلك حتى تتساوى سرعتي التفاعل الأمامي والتفاعل العكسي. وهذه الحالة يبدو التفاعل كأنه قد توقف، وهو توقف ظاهري، أي أن التفاعل قد وصل إلى حالة تسمى حالة الاتزان. ولعلك تتساءل، هل يتوقف التفاعل عندما يصل إلى حالة الاتزان؟ الإجابة هي لا، بل يبدو توقف ظاهريا فقط، وذلك لأن تراكيز المواد المتفاعلة وتراكيز المواد الناتجة تثبت بنفس القيمة، فيبدو التفاعل ظاهريا بأنه قد توقف. في النهاية نستطيع أن نعرف حالة الاتزان بأنه هو حالة نظام تتساوى عنده سرعة التفاعل الأمامي وسرعة التفاعل العكسي، إذن السرعتان متساويتان. والشرط الآخر أو الشيء الآخر المهم في عملية الاتزان هو ثبات تراكيز المواد المتفاعلة والمواد الناتجة. إذن الشرط الآخر هو الثبات وليس تساوي تراكيز. إذن شرطي الاتزان هما تساوي سرعتي التفاعل الأمامي والعكسي. الشرط الثاني هو ثبات تراكيز كل من المواد المتفاعلة والمواد الناتجة.